قصيدتي بعنوان أنا الشام. بلاد العرب أوطاني، من الشام لبغداني، ومن نجد إلى يمن إلى مصر فتطواني. فيا من قلتها انهض لتسمع بعض أشجاني، أقلت الحق أم أنك خدعت بزيف إخواني؟ فهذه العرب عدواني وكل العرب خواني، لسان الضاد يجعلنا نسب القاصي والداني. أنا الشام التي نزفت دمانا لونها قاني، دمان السيل قد هطلت ففاض السيل ودياني، بموج السيل قد لعبت كلاب الإنس والجاني. على أطفالنا هدمت سقوف اللحد غلماني، وأشلاء نلملمها أمام الكل أعياني، فما اهتزت لهم جفن ولا سألت من الجاني، كأنا في أقاصيها أونا كوكبا ثاني. فلا الخليج آوانا ولا عمان عنواني، ولا مصر تواسينا ولا بغداد إخواني. فاهنأ يا بني عمي وكن عونا لعدواني، فلا نسب له قيمة ولا الإسلام ميزاني. أضعت الأصل والنخوى بقحطان وعدنان، بأقسى بقعة نصبوا لنا الخيمة بإمنان، بأسمال تقاسينا وطمي فوق ولدان. دماء القلب قد جمدت فمات الطفل بردان، فأين الدين والنخوة وشعبي هام فزعان؟ سدوا حدهم عمدا بوجه الطفل والفاني، تناسوا أننا كنا لهم بيتا وأحضان. لم ننصب لهم خيمة ولا حددنا عنواني، قطعنا اللقم عن فمنا لنطعم من أتى عاني. نكفكف دمع أعينهم نهدئ روع إخواني، فلا تجزع ولا تفزع فكل العرب خواني. لم يجدوا لهم ملجأ فشعبي صار ألماني، ومن أعماقنا ننشد شكرا لكل إنسان. سواه الله لن ندعو مليك الإنس والجاني.